السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ جبت لكم الكمام ديال الجلابه اللي وريتكم كيفاش ترشموها في الصدر بالنسبة للابره الشرقية، كيفاش نحطوا الرشمه وكيفاش نعبروا. دابا غنوريكم الطريقة كيفاش ترشموا على الكمام ان شاء الله. بالنسبة للكمام ديالي ها هما لصقتهم بالفنايت مزيان وشديتهم بالخيط. هانتوما البنات، هاد الظهر وهاد الظهر، يعني الوجه ديال الثوب كيبقى لداخل من هنا. نتمنى يبان لكم مزيان. وشديت الرشمه ديالي، حاولت باش الرشمه ديالي تجيني الوسط، يعني الوسط ديال الكم، وعبرت من هنا لهنا 6 سنتيم ونص، ومن هنا وهنا 6 سنتيم ونص. وشديت البنات بالنسبة لهنا 3 سنتيم، ومن هنا 3 سنتيم. وهذه راه ما غادي نديرهاش، غادي ندير غير هاد الثلاثة هادو. ها نتوما البنات كيف تشوفوا 3 سنتيم، ومن هنا 3 سنتيم. وشديت الثوب ديالي مزيان باش ما يتحركش بحال هكا. حاولوا تشدوه مزيان البنات، حيت الرشيم هي كلشي. الا ما قديناش الرشيم وما قديناش العبار راه ما غاديش تخرج لينا الزواقه كيف بغيناها في الجلابه. بالنسبة ل 3 سنتيم البنات خليتهم على حساب الراندا، غنخدمها ان شاء الله بالراندا. وهنا خليت 6 سنتيم ونص على حساب الخياطة اللي غندير ليها في الجناب. غادي نجيبوا البنات papier carbone، غنحطوه لتحت الطريقة اللي رشمنا بها الصدر غنرشمو بها الكمام. ها هي كنحطو كربون ديالنا لتحت. وكيف قلت لكم البنات، الظهر حنا بالنسبة للابره الشرقية كنرشمو على الظهر ديال الثوب، وكنجيبو papier carbone ثاني كنديروه تحت الرشمه بحال هكا، ونجيبو واحد اخر نديروه هنا كيف كتشوفوا. ها هو حاولوا نقادو مزيان. وغنشدو شي حاجة بحال مثلا هاد السكوتشي هذا كنحطو انا هنا باش نحطو على الثوب ما يتحركش ليا. ها هو نحطوه من هنا. ها هو البنات كيف كتشوفوا الحاشية ديال الثوب كتجي لاصقه مع الرشمه ديالنا ديال 3 سنتيم باش تجينا الرشمه مقاده. ها هي كيف كتشوفوا. دابا غادي نجيبو ستيلو غادي نجيبو ستيلو. نحاولوا عندكم شي ستيلو، ما يعني شي ستيلو خوا من المداد ولا هذا، جيبوها البنات وبقاو ترشموا به. غادي نجيو غادي نرشمو، نعاودو على الرشمه كاملة ونحاولوا نضغطوا شوية باش تخرج لينا الفوق والتحت. ها هما كيف كتشوفوا، ها هي. حاولوا نضغطوا شوية على الستيلو. وبالنسبة للرشمه قلت لكم في الرشيم ديال الصدر ديال الجلابه، الرشمه ديالكم كديروا ليها سكوتش باش يبقى معكم مده طويلة باش ما تقطعش. نتمنى يبان لكم مزيان البنات. نحاول نقرب لكم باش يبان. ها هي كنرشمو عليها مزيان. بالنسبة للبنات الرشيم ديال الكمام ديال الجلابه ديال الطرز الابره الشرقية ها هي كملناها ان شاء الله. كملنا الرشيم. دابا غادي نحيد معكم هاد الفنيت باش تشوفوا النهاية ديال الرشيم كيفاش خرج الشكل النهائي. ها هو البنات، حنا رشمنا على الظهر ديال الثوب من هنا والظهر ديال الثوب من هنا. ها هي الرشمه ديالنا. نحلها معكم باش تشوفوها. هذا هما الاكمام، هما الاكمام ديالنا اللي طراسيت معكم. ها هي، نحاول نحيد لكم التليفون باش نوريكم الشكل النهائي. ها نتوما البنات كيف كتشوفوا، ها هي، هادو هما الكمام ديالنا. ها هي طراسيناهم على الظهر. دابا جات الزواقه، داكشي اللي خليناه هنا جات مقاده ان شاء الله. وهذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم، ونتمنىكم تدعموا لي القناة ديالي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.